الحمد لله معز أوليائه بنصره ومذل أعدائه بقهره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الحضور الكرام، غزة ليست مجرد مدينة على الخريطة، إنها آية من آيات الله تعلم الدنيا أن الإيمان إذا استقر في القلب صار أقوى من الجدار والسيف والنار. غزة يا سادة كف طفل صغيرة تحمل حجرا، ولكنها في ميزان الإيمان صار أقوى أثقل من جيوش مدججة بالسلاح. غزة ليست ساحة دمار، بل ساحة ميلاد جديد للأمة، وهناك تكتب التضحيات بمداد الدماء، وترسم البطولات بدموع الأمهات وصبر الأرامل وأجنات الجرح. غزة تعلمنا أن الحضارة ليست زجاجا ولا فولادا، بل إيمان راسخ وعزيمة صادقة ودماء زكية. أيها الإخوة، غزة اليوم تخاطبنا. أيها المسلمون، لسنا نحتاج إلى دموع على الشاشات، بل إلى قلوب نابضة بالوحدة، وأيد تمتد بالدعاء والعطاء، ونفوس تعقل الأزم ألا تترك قضية الإيمان يتيمة بين الأمم. ألا فاعلموا أن غزة ليست وحدها، إن وراءها أمة لا تموت، وأجيالا تحفظ عهدها مع الله. وغدا بإذن الله سيتحقق وعده، ولينصرن الله من ينصره، إن الله لقوي عزيز. غزة يا سادتي تذكرنا بأصحاب الأخدود، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد، وتذكرنا بحديث الصادق المصدوق: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين، لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله. ألا فإنهم في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. أيها الأحبة، هناك تولد الأمة من جديد، وهناك تعلو راية لا إله إلا الله فوق أصوات المدافع وعزيز الطائرات، وما ذلك إلا برهان أن قوة الإيمان أعظم من كل قوة على وجه الأرض. أيها الأحبة، إن العالم اليوم مع كثرة شاشاته ومجلسه ومنظماته عاجز أمام غزة. قوى الكفر تملك حرز السلاح، ولكنها قوة تفقد الإيمان برغم جراحها وصراحها، ولكنها تثبت للعالم أن الأمة التي تحمل القرآن في قلوبها لا تهزمها القنابل ولا